السلام عليكم. هاد الرسالة موجهة لتا واحد، موجهة ل 14 لعاب ديال الوداد من الجول حتى لل remplaçants، ثلاثة اللي غادي يلعبوا نهار الاهلي ان شاء الله. بغيتكم تسكتوا لي الفوام، ما كندويش على شي وحدين، على الفوام ديال الوداديين اللي كيقول ناري ناري. سكتوهم لي، انا بغيت لكم العز، انا بغيت لكم العز، سكتوهم لي وسكتوا لي حتى الدلقوش ديالي انا. ها العار ها العار، ديروا عاد دخلوا وتفكروني مشدود ولا ربحتوا غادي نتطلق. المهم انا بغيت لكم العز. اما انت سيدي الحسين عموتة، الله يخليك الله يخليك وحق الرب تيربحوا بشرط عامل دير فيك الكاميرا غضحك ضحك، انا تشهيت نشوفك ضحك اخويا. ها العار لما ضحك، ها العار لما ضحك ضحك، غنربحوا الاهلي وانتم ما تطيحوش بيا، ربحوا الاهلي. انا بغيت لكم العز، عافاك ديروا لي خاطري، ديروا لي خاطري، سير الله يرضي عليكم الله يرضي عليكم. المهم الوداد في القلب وانتم اللعابه في القلب، تبارك الله عليكم.